فيها بالبراميل المتفجرة. في المقابل استهدف الجيش الحر تجمعات قوات النظام في أحياء الميدان وسليمان الحلبي ومحيط مبنى الكيالي بأحياء حلب القديمة. في ريف دمشق أفاد مجلس قيادة الثورة باقتحام مقاتلي الجيش الحر أجزاء كبيرة من مستودعات التسليح قرب منطقة الضمير بعدما قتلوا ما يزيد عن 100 من عناصر ميليشيات الأسد. هذا وتواصلت الاشتباكات على محاور عدة في الريف الشرقي لحمص بالتحديد، حيث تمكن خلالها الجيش الحر من تدمير دبابة وقتل عدد من عناصر النظام. في درعا استهدف الجيش الحر تجمعات قوات النظام في منطقة الطيرة بريف درعا الغربي وسط اشتباكات شمال مدينة الشيخ مسكين وعلى أطراف مدينة الحراك. أفادت اللجنة الدولية للصليب الأحمر بأن نحو نصف مليون جريح في سوريا يفتقد العديد منهم إلى العلاجات الأساسية، بالإضافة إلى وجود صعوبات فائقة في إيصال المساعدات إلى المحتاجين في سوريا. ونقلت اللجنة عن رئيس بعثة الصليب الأحمر الدولي في سوريا ماغني بيرث أن حصيلة القتلى ترتفع، وأن هناك نصف مليون جريح تقريبا في كل أنحاء سوريا، وأن ملايين السوريين لا يزالون نازحين، بالإضافة إلى عشرات الآلاف من المعتقلين. كما حذر رئيس بعثة الصليب الأحمر في سوريا من أن الإمدادات بالغذاء والحاجات الأخرى الأساسية تنفذ بشكل خطير، لا سيما في المناطق المحاصرة. كما أشار بيرث إلى أن فرق الصليب الأحمر لا تزال ممنوعة من الدخول إلى المناطق المحاصرة لإيصال المساعدات، بما فيها المناطق التي تحتاج إلى مساعدات طبية ملحة. من المتوقع أن تفرج سلطات الاحتلال الإسرائيلي اليوم عن الأسير الفلسطيني سامر العيساوي صاحب أطول إضراب عن الطعام في العالم. العيساوي اعتقل بعد الإفراج عنه عام 2011 في صفقة تبادل الأسرى عقب اعتقال دام 10 سنوات، وبعد أشهر عدة من الإفراج عنه أعادت سلطات الاحتلال اعتقاله مجددا، حيث خاض سامر العيساوي بعدها إضرابا مفتوحا عن الطعام احتجاجا على اعتقاله تعسفيا لمدة 9 أشهر. في مصر أصدر الرئيس المصري الانتقالي عدلي منصور قرارا جمهوريا بتشكيل لجنة لتقصي الحقائق في أحداث العنف التي واكبت وأعقبت تظاهرات 30 من يونيو والتي انتهت بعزل مرسي في 3 من يوليو الماضي. وقال المتحدث الرسمي باسم الرئاسة المصرية إن اللجنة سيترأسها أستاذ القانون القاضي السابق في محكمة العدل الدولية فؤاد عبد المنعم رياض، وستضم 4 أعضاء آخرين. هذا وكانت قضت محكمة مصرية